ثم إن من الناس من يفسد في الأرض بتخريب العقائد وتضليل الناس، وهو يدعي أنه مصلح، وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. فيكون مفسدا ويظن أنه مصلحا، أو يكون مفسدا ويموه على الآخرين أن ما يقوم به صلاحا وإصلاح. والله عز وجل يعلم المفسد من المصلح، والله عز وجل لا يصلح عمل المفسدين، وهو تبارك وتعالى يتولى الصالحين، وهو يتولى الصالحين تبارك وتعالى. فأهل الصلاح والإصلاح يتولاهم الله عز وجل بتوفيقه وعونه وتسديده، ومن يسعى في الإفساد فالله عز وجل لا يصلح عمله، بل يكون سعيه في تباب وركضه في خراب وضياع على نفسه وعلى الآخرين، يبوء بإثم الفساد الذي هو وقع فيه وبإثم الإفساد الذي أوقع فيه، كما قال الله عز وجل ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. فهذه نتيجة المفسد.